انت ما تدري، على بالك بنيه. وانا صارت لي وانا واجهت، يعني احد المرات واحد اتصل علي ابي اشوفك، قلت له تفضل في المسجد، قال لي ما اقدر ادخل المسجد. قلت له ليش؟ ان شاء الله. شاب ما يقدر يدخل المسجد، ايش فيك يعني؟ حاولت افكر شنو عنده هذا اللي ما يقدر يدخل المسجد. قلت له طيب عند المسجد. قال لا، ابي بعيد، ابيك بفتوى ضروريه ولازم تشوفني عشان تعطيني الفتوى. انت عاد تفكر الحين عبد الله شنو هذا قصته؟ ليش ما يقدر يدخل المسجد؟ وشاب خليجي منا وفينا وكلامه في نعومه، لكن يعني عادي. اخر شيء قلت له في المواقف المسجد، قال لي لا باس، مواقف المسجد ما يخالف. قال لي بعد الصلاه بفتره عشان الناس تكون مشت. الله يستر. انا هم يعني هالايام اللي واعدني هم مش واحد يتشكك يعني ايش سالفته. لكن ذاك اليوم تونا طالعين من صلاه العشاء والشباب كانوا موجودين ومشوا. بعد ما مشوا اتصل علي، كان يتصل علي صامت ما شفته. قال لي انا قربت. قلت له اي تفضل، انا في الموقف المسجد الفلاني. جاي يوقف السياره ويقول لي انا في السياره الفلانيه، تشوفني؟ اطالع ما اشوفه. ايش السالفه؟ قلت له وينك؟ قال السياره، هذه السياره قاعد تشوفني انت. قلت له لا اخوي ما اشوفك. قال لي بلا قاعد تشوفني واكلمك. قلت له لا، قاعد هذا اللي امامي وحده مو واحد. قال لي هذا انا. شيخ كامل، ها، شعر وجسم ولبس وبتبرج بعد، انثوي كامل كامل، واتضح انه قلبا وقالبا. انت اللي تكلمني بالتليفون؟ قال لي انا، بس انا الحين اسمي فلانه، وانا خلاص انا ما اقدر ارجع. يمكن واضح الكلام. زين، انا ذاك اليوم، لان اول مره بحياتي صراحه يعني كنت اسمع بس ما شفت، واشوف شباب يتشبهون. طبعا المتشبه ملعون في الشريعه. شلون المتحول؟ هذا مو متشبه، هذا متحول خلاص. يبي يحطني امام الامر الواقع. ويا شيخ نبيل عطنا فتوى انه خلاص نعيش. انا كنت اول سؤال قاعد يطرح على ذهني اني اطالعه ولا ما اطالعه، اغض البصر ولا ما اغض البصر. عبد الله مساله فقهيه ترى، يعني هي الحين شاب ولا بنيه هو ولا شنو الحكم؟ انا وخفت ان الناس يشوفوننا اصلا امامي في الشارع الان قاعد يكلمني. طبعا اعطيته كلام قاسي شويه، ويعني طبعا هم كلمته عن فعله وعن جرمه قال لي ابي فتوى الان انه خلاص الان تحولنا، مو بروحي، في مجموعه الان كبيره غيري يذهبون الى بلاد شرق اسيا. ويا شيخ هذه الظواهر كنا نسمع فيها من قبل، كنا نسمع على حياء، ما كنا نسمع يجونا. لا، وبعد تجرأوا يبون فتوى بعد. يا شيخ هذا مو ناقص خطر يندق. هذا انا قلت حق مجلس الامه، اعضاء مجلس الامه، قلت هذا يا اخوان، هذه الظواهر الحين قاعد تشوفونها في بعض المجمعات. صدر قانون الحمد لله بعدها بالكويت، يجرم اللي يتشبه بالبنات وتجرم اللي تتشبه بالاولاد.